مرحبا بخياتي، مرحبا بالجدد، مرحبا بخياتي قدام اللي كانوا من قبل في قناتي. مرحبا بكم كامل كما راكم كامل في كل بلاصة، مرحبا بكم، شرفتوني في قناتي. اليوم كما راكم تشوفون راح ندير معكم بركوكس. هنا جبت هادو الجنيحتين والعناق، انا نحب هادو يطرقوا المرقه البنه شابه خير من هذاك الصدر والفخاذ. هادو يطرقوا. حبيتي ديري بركوكس ديري بهادو الجنيحتين والعناق يطرقوا لك البنه، هذاك الجلد يطرق البنه. ولا هنا جبت خضرة، جبت حبه طماطم، جبت زوج حبات جزر، جبت حبه لفت هذيك، جبت نص حبه بطاطا، وجبت بصل طبعا. ولا هنا هذا البركوكس درت عليه الماء غلي، غميته عليه وخليته يتنفخ. وهذه لهنا الدجاج تاعي قليته بالبصل طبعا، درت الزيت البصل، درت هذوك الجنيحتين يتقلاو. كي تقلاو شوية زدت عليهم شوية الزروديه جزر، زدت عليهم حبه courgette صغيرة، زدت عليهم حبه طماطم، زدت عليهم نص حبه بطاطا، زدت عليهم الحار، وزدت عليهم زوج سنينات ثوم طبعا، وخليهم يتقلاو شوية. هذيك تدخل هذيك التقليه في ديك الخضرة. ولا هنا نزيد التوابل، زدت فلفل عكري، زدت راس الحانوت، زدت شوية كركم، زدت قزبر مطحون، زدت فلفل كحل، وزدت الملح. هادو هما نفس التوابل اللي نديرهم. كما قلت لكم صدقوني هاد الجنيحتين هما اللي يطرقوا المرقه. انا نحب ندير غير بهكذا، ما نحب هذاك الابيض غير ما ديريش فيه، هذاك ما يطلقش في المرقه. هذه هنا مرقه نديرها لولادي تاع الطعام، صورتها بالفول. انا نحبو دوكا ياكلوا الطعام بالمرقه تاع الفول، البنه مرقه تاع الدجاج، ما يحبوش مرقه تاع الدجاج، يحبوا هذه. لا نشوف هذاك الطعام كما قلت لك، هذاك البركوكس كما قلت لكم شمخته، درت عليه الماء سخون يغلي هكا حتى غميته كامل، شرب لي كامل هذاك الماء. شوفوا راهي هاك يتزربح كما يقولوا. درت له هنا شوية زيت، وانا نخدم بيد واحدة الاخرى نشد بها التليفون. دخلت هذاك الزيت كامل فيه. لهنا المرقه تاعي تغلي، نحيت هذاك شوية تاع الدجاج هذاك الحار، ودوكا نروحو نرمو هذاك البركوكس. وزدت هنايا شوية حمص، ما صورتش هذاك الحمص، ورميت البركوكس تاعي كما راكم تشوفوا وراهي طبخ هكذا. الحاجة اللي نقول لكم عليها كي يبدا يطبخ النار تكون قاويه وانتي تخلطي تخلطي تخلطي، ما تحبسيش، غير تحبسي ينزل لك في القاعة ويلصق هذاك المعجون. لازم انتي تخلطيه هو يطبخ، انتي تخلطيه هو يطبخ حتى وين تشوفيه يشرب كامل هذيك المرقه، وخليه ما طفيتو حتى يشرب لك يعقد، باش كي غير طفي عليه وراح يزيد يعقد. خليه شوية هكا كيما راه تشوفي هكا وطفي عليه، ما يكون طفيتي عليه واحد راس قال تبيه يشرب هذيك المرقه، ماشي ولا نشوف لك كيما الطبيخ، لا لا، خلي هاد المرقه فيه هكذا هكا طفي عليه، ما تكوني درتي شوية تبيه يشربها، هو كي يشربها تجي شابه. وهنا هذا هو جبت البركوكس تاعي، شوفي كي طلع الحبة قد من ما شاء الله. هذا بركوكس درتو اليوم، شهيتو درتو، نتمنى ديروه في هذا البرد. والى هنا تنتهي هذه الوصفة، الحصة تاعي معكم. كما نقول لكم ما تنساونيش like واشتراك تعليق زوين خياتي، الله ينورها عليكم. والى ملتقى جديد نترككم في رعاية الله وحفظه، ودمتم بالف خير، مع السلامة.